حبايبي، شلونكم؟ شخباركم؟ ان شاء الله كلكم بخير. ورجعنا لكم بفيديو جديد. فيديو اليوم راح اسوي وياكم الحامض شلغم، اكلة عراقية شتائية كلش طيبة، بها كلش فوائد عالية للجسم، وهي هماتين تعطي دفو للجسم. فلذلك اغلب العوائل العراقية تسويها. طبعا سويتها ببداية الشتاء، وهسه هماتين راح اسويها، فحبيت اشارككم طريقتي، لان هي يعني ماكو احد ما يعرف يسويها، بس طريقة عن طريقة تختلف، فحبيت اشارككم طريقتي وغدانا لهذا اليوم. وطبعا بلشت باول شي هو الكبة. خليت قلاص جريش وقلاص برغل، يعني الكمية متساوية بين البرغل وبين الجريش، على مود تصير هشة مثل ما تشوفون. وهسه راح اجانسهن سوية، وراح اضيف لهن المي بنات ما يعني اقدر احدد لكم كمية المي، بس اول شي لا تخلولها مي هواي، يعني شوية شوية تخلولها المي. اول شي راح ابللها، يعني ابلل البرغل والجريش بالمي، وشوفوها تصير مثل الرمل يعني، بس شنو تخلولها مي بحيث تتشربها، هي يعني من النوع تتشرب المي بسرعة يعني. شوفوا تصير مثل الرمل هيجي. وبعدين راح اخليلها هم شوية بعد مي، واتركها تقريبا نص ساعة. راح تمتص المي كله، بحيث يعني حتى تيبس، شوفوها تيبس، بس اهم شي تغطوها لان يعني الدنيا باردة. هاي اول شي خليت تقريبا نص قلاص مي. هسه راح اتركها الى ان تتشرب المي كله. وهنا أنا حبايبي بعد تقريبا نص ساعة هماتين شوية ضفت لها مي، بس المجرد يعني لأن كانت يابسة حيل، فكيتها يعني بشوية مي. وهسه راح أخلي لها الملح والتوابل. والتوابل انتو اللي يعجبكم تخلون خلوه. أنا خليت كاري، وخليت فلفل أسود، وخليت كمون. بنات الكمون ضروري تخلون، لأن هي تنفخ البطن يعني، تسوي نفخ، فضروري تخلون الكمون على مود يخفف من الانتفاخ. وخليت وياها خاشوقتين كبار طحين. بنات هاي الإضافة مال الطحين تخلي الكبة كلش هشة، وما تخليها تثخن. يعني تعرفون كبة البرغل ما سووها خفيفة، بعدين يعني تصير ثخينة، طبقة ثخينة. فالطحين ما يخليها تصير ثخينة، يعني طبقة كلش ثخينة. وبعدها تلابسون التوابل والملح والإضافات اللي ضفتوها ويا البرغل، وتبدون تعجنون بيها، وتضيفون مي شوية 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 إلى أن تتلابس وياكم، وتصير عجينة كلش حلوة، لا لينة حيل ولا قوية حيل. بنات تسووها قوية ولا تسووها كلش خفيفة، يعني تكون حلوة بحيث يعني بإيديكم تصير حلوة، يعني من تشتغلين بيها ما تتعبين. من بعد ما عجنتها هسه راح ابدي اشكل الكبة. حبيت اراويكم الطريقة والعجينة شلون حلوة وسلسة، يعني بالشغل ما تعبتني، وسويتها كلش كلش خفيفة يعني. وبالنسبة بنات الحشو لازم يصير بارد. يعني احنا شتا، فعادي يعني تقدرين مثلا تسويه قبل بوقت وتخليه على صفحة عادي يبرد، او مثلا اذا ما عندش وقت تسويها وتخليها بالثلاجة الى ان تبرد تماما، يلا تستعمليها. لان اذا استعملتي الحشو هو حار راح تنفل عندكم الكبة. والتشكيلة طبعا مال الكبة انتو حسب رغبتكم، اللي يحب يسووها دوائر، أهلي يشكلوها مثل الكبة مال التمن يسووها، يعني هيك عدلة. فهو كل من ورغبته بعد. حبايب قلبي اللي وصل لهنا، أنا أتمنى ما ينسانا باللايك والاشتراك، ويفعل جرس التنبيهات على مود يوصلكم كل شي جديد إن شاء الله. وأنا حابة أشكركم شكر جزيل على تعليقاتكم الحلوة، وعلى تفاعلكم، وعلى تواصلكم وياي.
وربي لا يحرمني من عندكم ومن كلامكم اللطيف. أنا جدا جدا ممنونة منكم ومن تفاعلكم ومن تعليقاتكم الحلوة، صدق يعني فعلا تفرحوني بكلامكم اللطيف. وهاي حبيت أسوي وحدة ثانية قدامكم، وسرعت الفيديو على مود ما يطول عليكم الفيديو ويصير ممل، بس حبيت يعني تبين قدامكم اللفة مالت الكبة اللي البنات المبتدئات خطية خفيف يعني يحب ان يتعلمن. وهاي الكمية تقريبا سوت لي 10 كوبايات، يعني حجمهن كلش كبير، يعني كمية مناسبة. وهنا حبايبي الخطوة الثانية هو لازم نسلق الكبة. فخليت قدرية على النار وخليتها تفور وخليت لها زيت وملح على مود يعني ما تلزق الكوباية بالثانية. وأول ما تفور وتصير لي فوق نطلعها. وهنا راح أبدي أسوي الحامض شلغم. ضفت زيت بالبداية وراح أضيف البصل. طبعا أنا البصل مثرمته والشلغم هماتين يعني غاسلته ومثرمته، والسلق هم غاسلته ومثرمته، يعني كل شي مهيئة أموري. وحبيت بس أضيف الرأسين مباشرة. حمست البصل شوية، وبعد ما حمس شوية يعني وذبل راح أضيف عليه الشلغم. والشلغم هماتين التقطيعة اللي تعجبكم قطعوها بكيفكم. اكو مرات يسووها شرائح، اكو مرات يسووها ناعمة، اكو يسووها خشنة، بكيفكم. وهنا هاي الكبة شوفوها استوت، طلعتها وسويت حطيت وجبة ثانية. وهذا الشلغم ذبل، حمس شوية وذبل، ضفت عليه السلق. واكيد السلق هماتين راح ينحمس، احمسه كل الزين ويذبل. هاي بعد ما انحمس راح اضيف عليه التمن. التمن انا هنا استعملت تمن هندي ونقعته تقريبا نص ساعة اكثر، وبعدين هيك مرتب ايدي الى ان يصير ناعم. انتو اذا عندكم تمن عنبر استعملوا تمن عنبر، يعني شوية طعم اطيب. بس انا يعني لين ما متواجد عندي التمن العنبر استخدمت التمن الهندي. واذا تستعملون التمن الهندي شوية مردوب ايديكم، لان مو حلو هيجي يعني بارز بالشوربة مال حامض شلغم. وضفت المعجون وضفت الطماطة، وهم راح اعطيهن حمسة يا ستة. صايرة حشش. وهنا أنا ضفت التوابل، ضفت ملح وضفت مكعب ماجي واحد، لأن أنا ضفت ملح فقلت خاف يصير مالح. وضفت كاري وضفت فلفل أسود، بس هاي الإضافات. وخليت له مي وخليته يفور تقريبا فورتين، وضفت عليه الكبة وخليته يتهدر وينمزجن سوية يعني، ويعطي هذا القوام الحلو مثل ما تشوفون، لا ثخينة حيل ولا خفيفة، والكبة محافظة على قوامها. وهاي قدمناها حبايبي. واخر شي عصرت عليها الليمون على مود يعطيها هاي الحموضة الطيبة. وهي مثل اسمها يعني حامض شلغم، يعني لازم يصير شوية حامض. وكان طعمها كلش كلش طيب. سهمكم ألف عافية حبايب قلبي، جربوها، أكلة لذيذة وحيل حيل يعني طيبة وتدفي. وهاي حبيت أراويكم الكبة شكلها، شوفوا شلون هشة بحيث هيك يعني بسرعة تنفتح عندكم. وقدمناها ويا الشوندر ويا البصل والليمون. وسهمكم ألف عافية حبايب قلبي. ولهنا خلص الفيديو، أتمنى عجبكم ونال رضاكم. لا تنسونا باللايك والاشتراك، ونلتقيكم في فيديو جديد. باي باي.